أنا بحبك. أجمل إحساس في الدنيا لما الإنسان يلاقي البنت اللي بيحبها، خصوصا لما تكون واحدة جميلة زيك. يا لهوي يا لهوي، هو أنا طول؟ ده أنا بقى مسكت السما بإيديا. أنا مش بس هبقى معاك، ده أنا هبقى تحت أمرك، ملكي إيدك، طوع خيال. قبل ما تفكر في أي حاجة هكون عاملاها. هكدب عليكي لو قلتلك إن أنا ما بحبش أسمع الكلام ده، بس بالعكس ده اللي أي بني آدم بيحب يسمعه من البنت اللي بيحبها. بس إحنا ما ينفعش نتحكم في قلبنا. ما ينفعش أقول لقلبي تحب مين وما تحبش مين. يعني إيه؟ يعني هتصدقيني لو قلت لك ان انا مستغرب من نفسي؟ اي واحد في الدنيا لو واحده قالت له الكلام اللي انت قلتيه ده وقلت له بحبك هيطير من فرحها. بس صدقيني قلبي مش ملكي، مش بتاعي. ملك لبنى بنت عمك، مش كده؟ وماله؟ اتجوزها وحبها زي ما انت عايز، خليها هي العالية اللي فوق وأنا البعيدة اللي محدش يعرف عنها حاجة. أنا قبل يا أخوين يكون التانية. أنت ما تعرفش أنا ممكن أعمل علشانك إيه. أنا ممكن أعمل أي حاجة أي حاجة بس أبقى مراتك في بيتك. هستناك كل ليلة عشان أطل في عينيك. طلة واحدة بس منك كفاية. ليلى انت ممكن تروحي، هنعوض مقاسمك. يعني ايه؟ تحب انزل اوصلك؟ ها؟ لا صباح الخير. بس صدقني محدش هيحبك قدي، ولا حتى لبنى بنت عمك.